Hello dear viewers. In today's video we're going to talk about the parts of speech. The parts of speech are categories in which the words of English language are classified. واستنوا معانا لحد آخر الفيديو عشان تعرفوا هما 8 parts of speech ولا 9 parts of speech. أنا محمود دويدار ومعايا لغة. ال parts of speech هي groups بتعمل classification للwords بتاعت الانجليش language كلها. بمعنى ان مفيش كلمة في الانجليش language مش موجودة او مش متصنفة في part من ال parts of speech ديت. طب كم part of speech عندنا في الانجليش language؟ عندنا 9 parts of speech. nouns الاسماء، pronouns الضمائر، verbs الافعال، adjectives الصفات، adverbs الأحوال، conjunctions الروابط، prepositions حروف الجر، interjections تعبيرات، وآخر حاجة اللي أنا مخليها لآخر الفيديو. أول حاجة عندنا nouns زي ال persons مثلا man, woman, boy, girl، أحمد، علي، سالي، بسمة. وعندنا كمان ال things table, door, window, cell phone. عندنا living things horse, cat, cockroach, worm, dog. عندنا ال ideas أو ال feelings beauty, loneliness, sadness, love. عندنا ال places زي Egypt, USA, Texas, Cairo. كل ده nouns. إزاي استخدم nouns في example؟ فهقول محمود is a teacher. تاني حاجة عندنا هي ال pronouns. ال pronouns اللي هي الضمائر. الضمير ده بستخدمه بدل ما أكرر noun كذا مرة. بدل ما أقول الناون ده أكتر من مرة في أكتر من موضع بقوله مرة واحدة بس وبعد كده بقول pronouns. لو قلت مثلا محمود is a teacher he works at the AUC. محمود هو he. عندنا أنواع من ال pronouns هناخد منها النهاردة 3 أنواع بس. subject pronoun يبقى البروناون بتاعنا بيشتغل subject اللي هو I, we, you, they, he, she, it. وعندنا ال object pronoun اللي هو لما يكون البروناون ده بيعوض object بيكون عندنا me, us, you, them, him, her, it. 7 ضماير بس سواء subject أو object. بنستخدمها ازاي؟ هقول The teacher was talking to me. I walked with her yesterday. طب ايه تاني؟ عندنا ال possessive pronouns. possessive pronouns دي بعبر بيها عن ملكية حاجة ليا. بدل ما اقول This book is my book يبقى قلته مرتين فأنا بقول This book is mine. This book is mine. ال possessive pronouns هي mine, ours, yours, theirs, his, hers, its. 7 برضه. النوع التالت عندنا هو ال verbs. وال verbs هنتناول فيها جزئين بس وهي إن في stative verbs والاكشن verbs. افعال الكينونه زي مثلا I like chocolate دي حال وضع حالي واقع فبقول I like chocolate stative verb. في action verb ممكن اقول ايه I sleep early every day sleep. I play football every day play. النوع الرابع عندنا هو الادجectives. الادجectives هي كلمات موجوده عشان توصف الناونز او البروناونز. So the adjective describes a noun or a pronoun. بيجي فين الادجكتيف دوت في الجملة؟ بيجي بعد verb be أو قبل النون اللي بيوصفه على طول. Example of this Ali is smart. She is beautiful. يبقى الادجكتيف جت بعد verb be وصفت noun أو pronoun. ممكن أحطها قبل النون. ممكن أقول The smart boy passes his tests easily. The smart boy passes his test easily. He drives a very fast car. Fast car. Fast جت قبل car وصفتها. العربية دي سريعة. النوع الخامس اللي عندنا النهاردة هو الادverbs. الادverbs اللي هي الأحوال. من شوية قلنا إن الادجكتيف بيوصف النون والبروناون. ايه اللي بيوصف الفيربس؟ اللي بيوصف الفيرب هو الادفيرب. مش بس كده ده بيوصف الادجكتيفز كمان وما سكتش لحد كده ده بيوصف نفسه كمان بيوصف الادفيربس نفسها.
طب ما تيجي نشوف ازاي. عشان اوصف الفيرب فهقول مثلا احمد runs quickly، يبقى انا وصفت runs ان هي quickly، فعل الجري وصفته انه بيجري بسرعه، ده الحال الادفيرب. لو انا عايز اوصف adjective هقول ايه؟ هقول the soup is too hot. the soup is hot هنا هي الادجكتيف بتاعت السوب، فعايز اوصف الهوتنس نفسها، الهوت، كلمة hot كادجكتيف عايز اوصفها، فهقول too hot، سخنة قوي. This box is extremely heavy. extremely heavy. This box is heavy. heavy هي الادجكتيف، وصفت البوكس. طب انا عايز اوصف الهيفي هقول this box is extremely heavy. extremely هنا هي الادفيرب. طيب لو انا عايز اوصف adverb بقى فاقول ايه؟ علي drives very carefully. very carefully. علي drives carefully. carefully adverb. very adverb that describes another adverb. سادس حاجة عندنا هي ال conjunctions، الروابط أو أدوات العطف. الكلمات دي موجودة عشان تربط كلمة بكلمة أو جملة بجملة. طب إزاي؟ لو قلت My mother and I went to the cinema last week. My mother and I. And هنا جمعت my mother and I. لو قلت I was hungry and thirsty but I continued practicing. I was hungry and thirsty but I continued practicing. hungry and thirsty أنا جمعتهم ب and على بعض. طب I was hungry and thirsty كجملة جمعتها على الجملة اللي بعدها اللي هي I continued practicing ب but هنا جمعت لي الجملتين على بعض، ربطتهم ببعض. النوع السابع اللي عندنا هو ال prepositions. ال prepositions اللي هي حروف الجر. حروف الجر زي in, about, with, without, at, by. فأقول مثلا I go to school by bus. I always wake up at 6 o'clock. I always wake up at 6 o'clock. At, by, with، كل دي حروف جر بستخدمها لما أكون عايز أوجد relationship between words. النوع الثامن اللي عندنا هو الانترجكشنز. الانترجكشنز احنا بنستخدمها في العربي، هي كلمة interjection غريبة يمكن ما سمعناش خالص ولا درسناها في المدرسة خالص، ولكن هي موجودة. كلمة interjection يعني التعبيرات التعجبية اللي هي ليها علاقة بالأحاسيس والمشاعر شوية. يعني لو قلت لك حاجة معينة وانت قلت لي الصوت ده interjection. لو حاجة حصلت عجبتك جدا وقمت قايل واو interjection. لو حاجة وجعتك قلت اي interjection. لو قلت ouch interjection. لو قلت oh my god interjection. عادة يا بنحط exclamation mark بعديها يا بنحط exclamation mark في آخر الجملة لو في جملة بعدها. يعني لو قلت wow this car is amazing فبقول wow exclamation mark وبعدين this car is amazing، أو بقول wow comma وبعدين this car is amazing وبعدين exclamation mark في الآخر. النوع الأخير اللي عندنا هو اللي ناس كتير ساعات ما بتذكروش. يعني لو خدنا بالنا في اللغة كل البنود اللي احنا قلناها في بنود لسه ما ذكرناهاش. زي ايه مثلا؟ زي الارتكلز. الارتكلز اللي هي أدوات التنكير والتعريف. a boy, a girl, an apple, an orange, the sun. امتى بستخدمهم؟ بستخدم لما اكون بتكلم على حاجة عامة جدا ومفيش اولها vowel. طب لو اولها vowel زي apple بحط an. طب لو حاجة معروفة او سبق ذكرها بحط the، او في رواية اخرى دي، طبقا برضو للحرف اللي هيجي بعديها. عشان لو الحرف اللي جاي بعد the vowel بقول the، لو هو مش vowel بقول the. طيب انا دلوقتي عايز اتكلم على الشمس فاقول the sun لان احنا ما عندناش الا شمس واحده.
في حاجة تانية مع الارتكلز في آخر كاتيجوري ده. الكاتيجوري اسمه articles and determiners. ايه الديترمينرز ديت اللي هي من ضمنها الارتكلز برضه؟ لو قلت I have 2 cars 2 دي ايه؟ number. النمبر ده determiner. لو قلت I have a lot of friends a lot دي ايه؟ determiner. ليه مسمى مش عايزين نتطرق ليه دلوقتي بس هو determiner. لو قلت this book is my book this اللي هو هذا ده determiner. my مش بتاع حد تاني انا بشاورت عليه برضه my determiner. much more few little كل دول determiners. ال question words which what who where how when whose كل ال question words determiners. ال determiners وال articles بيتنسوا من ضمن ال parts of speech. دلوقتي عايز من كل واحد بيتفرج على الفيديو جملة واحدة. جملة واحدة بس بشرط يكون فيها ال 9 parts of speech وتكتبها في كومنت في اليوتيوب او على الفيسبوك او على الانستجرام. لازم نفهم انجلش كويس. Stay tuned.